السلام عليكم. شنو علاقتك بالإمام الحسين؟ هل تزور الإمام الحسين على الأقل مرة باليوم أو بالأسبوع ليلة الجمعة مرة؟ لو شربت الماء هم تلعن قاتليه؟ إذا كان جوابك إيه فهنيئا لك علاقتك مع الإمام الحسين، لأن الجنة أصلا ما تدخلها إلا بإذنه، لأنه سيد شباب أهل الجنة. وإذا كان جوابك لا، فعقد نيتك مع سيد الشهداء وافتح وياه سجل جديد. على الأقل قبل أي عمل تقوم به قل السلام عليك يا أبا عبد الله، وهاي تنحسب لك زيارة مقبولة. قصة وأنهي الموضوع. روي أن جابر بن عبد الله الأنصاري وقف على باب مسجد رسول الله صلى الله عليه وآله، وكان الإمام السجاد عليه السلام ساجدا، فطلب جابر ماء ليشرب، فجيء له بقدح من الماء وشرب جابر فقال الحمد لله، الشكر لله، السلام عليك يا أبا عبد الله. فقطع الإمام السجاد سجوده وقال يا جابر ماذا قلت؟ قال سيدي شربت الماء وذكرت الله وأثنيت عليه وسلمت على أبي عبد الله. فقال الإمام السجاد عليه السلام اعلم يا جابر لقد ازدحم المسجد بملائكة السماء حتى تكأكأوا، لربما اجتمعوا عند موضع سجودي كلهم يقول أنا أكتب ثوابها يا ابن رسول الله. ما شاء الله الملائكة يتنافسون ويتسابقون لثواب كتابة السلام عليك يا أبا عبد الله. رزقنا الله وإياكم زيارته في الدنيا وشفاعته في الآخرة بحق محمد وآل محمد.